Hi everybody, I am Dandash and I am waiting for you in my festival in Cairo. I wanted you feeling real, Egyptian Oriental dance. We will enjoy 1 week of Egyptian dance. انا برقص وانا عندي 6 سنين. انا بقيت فيمس وستار اسكندريه وانا عندي 16 سنه. وبعد كده جيت على مصر وانا عندي 19 سنه. بعدين اشتغلت كنت سوبر ستار برضو في مصر. وبعدين عملت بريك عشان كنت حامل في بنتي الكبيره اغنيه. وبعدين رجعت تاني الشغل. بقيت اشتغل بقى اوتيلات، افراح، كل حاجه. طبعا الحمد لله كان اسمي برضو كبير، عملت تلفزيون وعملت مسرح. كل حاجه. اشتغلت كتير يعني، فانا عملت اسم وانا لسه صغيره جدا. ما كانش مشكله. لا انت هم بتقولوا اصلا فنانين عشان كده الهوم نفسه كله الفاميلي كلها اصلا ارتست. فما ما كانش فيه مشكله في حاجه. بابا كان بيغني وماما كانت بتغني واختي الكبيره بتغني اللي هي لابسه النضاره. انت شفتي البوستر بتاعها نوره دي اختي الكبيره يعني. انا نايمه معاك. نايمه عاكف. طبعا انا كمان نايمه معاك. نايمه معاك. وكانوا دايما ما بيشوفوني يقولوا دندش دي بنشوفها بنحس ان هي نايمه معاك. في الاورينتال العادي وفي دلوقتي الاورينتال مودرن. صح. واورينتال فده ستايل ده ستايل وده ستايل. هما الاثنين كويسين. مش وحشه يعني، حلو. دايما يبقى في تطور في الرقص، مش دايما واقفين على ستايل واحد يعني. صح. فكله جميل بالنسبه لي وانا عندي كل ده. وانا كمان بدرس ده. بدرس الاورينتال وبدرس الايجيبشن اورينتال، بدرس الاورينتال المودرن، بدرس العوالم، بدرس الغوازي، بدرس الصعيدي، بدرس الخليجي، بدرس كل الرقص بانواعه بدرسه. فانا بحب كل الرقص. ان انا كنت وانا صغيره برقص، بروح الافراح اللي هي في البلد نفسها، السيتي نفسها بتاعت الغوازي وكان بلد اسمها اللي هي السنباط والمنصوره. فدول كانوا الغوازي بقى غوازي بالظبط. فانا اتعلمت كمان الرقص وانا صغيره، والستايل كنت بشوفهم هما بيرقصوا فكنت بفهم وبشوف. فكل حاجه واخداها من الاصل بتاعها يعني. كل حفله هتشوفيني وانا برقص فيها هتلاقي الرقص مختلف ديفرنت. البارتي ده غير الرقص ده غير الرقص ده غير الستيب ده. all the time that change my step. عشان ماي جاد هو عطاني ده. كده انت مش عامل كوريوغرافي، عامل امبروفايزيشن. كوريوغرافي only in the teach. صح. in my dance my show no choreography. كده انت عارفه المزيكا، انا عارفه كل حاجه. وهو ربنا بيديني الستيب وانا على الستيج. وفي فكره من زمان، فكره يعجبك كتير يعني. اليوم ده كنت في المسرح دي وعجبني كتير علشان كان عندي لا مزيكا. ده all the time. لا all the time. ما فيش ورده مره عجبك اكتر من لا لان انا دايما يعني حياتي الشخصيه بفصل يعني، بعمل كات خلاص. انا على الستيج انا دندش. ماي لايف دي حاجه تاني. فانا خلاص انا على الستيج برقص يعني لازم اعمل احسن حاجه. انا ممكن اقول بعد كده انا كنت اقدر اعمل احسن من كده كمان. الفكره جت من ان انا كنت بحب اقلد الرقصات من حب نعيمه عاكف كمان. يعني كنت بشوفها دايما تقلد في الافلام زمان وانا صغيره. ومن حبي لكل الرقصات يعني الفيفي كنت اقعد اشوف ايه الستيب اللي هي السبيشال عندها. تحيه كاريوكا، ساميه جمال، مثلا دينا بعد ما طلعت برضو، وكنت انا برضو لسه صغيره. فكنت دايما اخد الستيب اللي هي ايه الفيموس ستيب بتاعتها واقعد اقلدها. فيقولوا لي بيرفكت يعني بتعمليها. فقلت انا فكرت قلت طب انا ممكن اعمل شو واعمل كل اقلد فيه كل الرقصات دي.
والاخي ايه ده الرقص الدندش والجميل ان انا الاخي يعني انا عملت سهير زكي، وسهير زكي قاعده قدامي بتتفرج عليا بجد؟ في هيلتون رمسيس. دينا، وكانت دينا معايا في امريكا في دالاس، وقاعده بتتفرج عليا في البارتي برضه في الفيستيفال، وبقلدها قدامها، وهم بيحبوني جدا، وهم اللي يقولوا لي احنا عايزين تعملي ده. طب انا عايزه اعمل تشينج، لا انا النهارده مش هرقص كده، هغير الشو بتاعي. لا سوري احنا عايزين ده. امي انا ماي ماذر. هي ودندش يعني دندش يعني كل حاجه فيها فرح زي اسمك. هو ده سيم جوي هابينس. يس، في كل حاجه مدندشه فيها. تلبسي مثلا لبس شيك قوي وجميل عليكي، تحسي انت قد ايه مبسوطه مدندشه. تعملي مثلا كويستيوم فيه كل الالماس، كل الاستراس، كل حاجه، فتحسي ان انت بتبرقي. يعني في حاجه جميله. كل ما هو جميل في الاسم ده. لازم بكون تعبانه، ممكن اكون حرارتي سخنه عيانه جامد، وممكن انا عامله كده في محلول هنا، وممكن ايدي التانيه انا اعمل ميك اب علشان، واعمل شعري علشان لازم اكون على الستيج. وممكن اكون برقص في حفله وفيها تصوير وتلفزيون وانا تنشن، لا تعبانه، مش قادره اسيطر على الاعصاب بتاعي، الفيلينج بتاعي ان انا واضطر ان انا ارقص. فكنت برجع اقول لا خلاص انا مش عايزه ارقص 3 ساعات، بس اخف شويه خلاص في الستيج. بالظبط صح. ده كله كانت شغل كتير اوفر يعني تو ماتش. يعني انا كنت بنزل من بيتي مثلا الساعه 7، ارجع تاني يوم الساعه 3 العصر. صعب جدا، صعب. افرح ونيطته وتلته. فكنت بتعب جدا جدا جدا، ولو ما روحتش الناس بتزعل. اكيد طبعا. ولو اعتذرت عن اوتيل او اعتذرت عن نايت كلاب، الناس الجست يزعلوا، ممكن تحصل مشكله في المكان. فكان حتى غصب عني لازم اروح. غير ان انا معايا اوركسترا كبير، صح، معايا 40 موسيقي فرقتي، فكل الناس دي كمان فاتحه بيوتها، يعني تاخد فلوس عشان بيتها عشان حياتها الشخصيه. فانا كان كل ده لازم ابقى حاطاه في دماغي. مش انا بس، حتى انا معايا فلوس ممكن ما انزلش الشغل، بس انا عارفه ان عندي ناس تانية هم مسؤولين مني يعني، ولازم انزل واشتغل عشان كل الناس، وعشان شغلي. كان في حاجات كتير. انهم ناس ملتزمه جدا، وبيحفظوا كويس وبيرقصوا حلو. الفرق الاحساس بقى زي ما انا قلت. ممكن تكون المصريه علشان دي ثقافتنا، وعشان دي المزيكا بتاعتنا وحاجات كتير، بس هي اوريدي لو حست المزيكا انا ما بتفرقش عندي هي من الهند، من امريكا، من فرنسا، من اليابان. هي لو حبت الرقص قوي وحبت تفهم هي بترقص على ايه، تحس المزيكا، هتبقى هي مفيش فرق بينها وبين المصريه. عشان كده انا بدرس دلوقتي حاجه اسمها فيلينج دانس. ده اللي محدش بيدرسه. الاحساس في الرقص، وابتديت بيه في اليابان على فكره. الاحساس في الرقص بدرسه، وبعلمهم ازاي يرقصوا باحساس، وبديهم خطوات كتير ان هم يستغلوا كمان كل الخطوات دي في اي مزيكا هم بيسمعوا. كل يعني اغنيه فيها احساس عالي جدا، وكلماتها يعني بتمس القلب كده، يعني احس انها دخلت خلاص ماي هارت على طول. احس ان هي كل حاجه يعني بحبها. فانا اي مطرب حلو، فانا اكيد عندي مطربين كتير، وعندي اغاني كتير جدا بحبها، مش غنوه واحده يعني. نوع جديد من الرقص مودرن، فحلو مش وحش. هو صوفا جميل مش وحش. انا نفسي ساعات برقص هنا عادي. يعني ده مثلا انت جريده ثقافه مصر، والثقافه رايح كل شويه ده ثقافه مصر، ولا لا هي ثقافه دخيله علينا، ولكن هي حلو مش وحش. جميل تمام. لكن انا لما احب ارقص اكيد مش هرقص على مهرجان. لا ممكن ارقص عليه بقى ايه، عندي هابي بيرث داي، عندي عيد ميلاد، عندي ماي فريند ده
كلوز بارتي كده، احنا بنهيص وبنشغل بقى مهرجانات ونرقص وبتاع. ممكن لو حاجه سبيشال قوي عجبتني وهي الناس حباني ان ارقص عليها بعملها، مفيش مشكله. بس مثلا في مهرجانات انت بتحبي اغنية ايه؟ عندك اغنية يعني في حساس عندك وفي سبيشال اغنية عندك من مهرجانات؟ من المهرجان اه وشعبي. هو في هنا نوعين من الشعبي، الشعبي المهرجانات والشعبي زي احمد عدويه صح. ومحمد بالظبط. رشدي، دي كمان اغاني فيها احساس. ده الشعبي اللي عنده احساس. لكن مهرجان ما عندوش احساس. مهرجان قول لي عشان سمايل فن. فن بس. دي هي شويه بروبلم ان ماي فاميلي، عشان انا اول ذا تايم بيزي. فكنت بخلص شغلي باجي يا دوبك اخد شاور وانام، اصحى على ميعاد الكوافير، على ان انا اجهز واروح شغلي تاني. ممكن كنت باخد يوم واحد، ممكن بعد 10 ايام او اسبوع، ممكن لو قدرت ان انا اخليه مثلا انا اخرج بنتي او اتفسح او انا اخد بريك في بيتي، احس ان انا عندي كده يعني فاهمه، ارتاح، اطبخ، ان انا بحب الطبيخ جدا. واو. مثلا اقعد اراجع شغل، عايزه اعمل تابلو جديد، لان انا الفتره اللي احنا كنا بنرقص فيها كان لازم الرقاصه يبقى عندها تابلو تابلو تابلو، مش بس اللي هو مجرد شو تايم بس بالبدله وخلاص. لا، احنا كنا بنعمل تابلوهات وكنا بنصرف عليها وبنجيب مؤلفين وبروفات وشغلانه، الموضوع كان كبير. فكان هو ده شويه يعني عيلتي هي اللي كانت بتوحشني قوي ان انا اقعد معاهم، ان انا ابقى موجوده يعني. فدي كانت شويه عندي مشكله في الشغل. في ناس بتحب الرقص، فطول ما في ناس بتحب الرقص هيفضل الرقص جميل. رقص شرقي في المستقبل مع مصريين. في مصريين دلوقتي، في ناس جديد جايه. في ناس جديد جايه، وفي ناس انا بدربها، وفي ناس هتبقى كويسه، وان شاء الله يعني هيرجع الموضوع كويس احسن من الاول. وفي اجانب برضو خلاص هم بيتكلموا عربي وبقوا بيشتغلوا في مصر ومبقوش يفرقوا عن المصريات. بالعكس، انا ممكن اشوف رقاصه اجنبيه تعجبني عن واحده مصريه بترقص. يعني مش شرط، القصه في الاحساس، وان هي شاطره وعارفه بتعمل ايه، هنا ارقص كذا وارقص كذا. اولا كل حد يسافر بره يدرس للناس دي لازم يعرفهم معاني الاغاني ومعاني الكلمات، ويعرفهم ان هنا احساس عالي قوي وهنا تراجيدي. صح. تراجيدي قوي. هنا لا، لازم اكون مبتسمه وانا برقص. هنا انا بعمل حاجه مختلفه، يعني لازم كل سونج لها المود بتاعها. وازاي انا مثلا ببقى برقص على غنوه حزينه قوي وبعدين هغير اعمل حاجه تانية وفجاه انا مبتسمه وجميل. هنا ده اللي ما حدش بيدرسه. بالظبط. ازاي تتحولي، يعني ممكن ابقى قاعده دلوقتي نورمال فجاه ابقى زومبي، يعني مش عارفه. لازم التشينج ده لازم الناس تدرسه.